قول لي سي سعد، اشنو هي العلاقة اللي كتجمعك مع ندى؟ ندى كنت كنعرفها من الايام ديال الجامعة. انا ما كملتش خدمت في الطاكسي وبقات واحد العلاقة زوينة بيناتنا مستمرة، لاننا كنا معولين نتزوجوا، ولكن هي ملي خدمت في الشركة علاقتنا ما بقاش ناجحة. ونهار الواقعة فين كنتي؟ كنت خدام في الليل، اتصلت بيا ندى مع الوحدة كتقول لي خاصني نمشي لل clinique، مشيت وصلتها ومن بعد عرفت الواقعة شنو كان. تقدر تقول لنا العلاقة اللي كانت ما بين سحر وندى؟ ندى وسحر من صغرهم كانوا صحابات، ما كانوش كيتفارقوا مع بعضياتهم. في الايام الاخيرة قالت لك شي حاجة ندى على سحر؟ ندى من نهار خدمت في الشركة ما بقاش عندنا شي علاقة بيناتنا، فين ما كنتصل بها ما كتجاوبنيش، حتى انايا خرجتها من الحياة ديالي. داك النهار كتصل بيا وكتقول لي باللي سحر في خطر وكاينه في ال clinique، مشيت عندها وديتها. ممكن تمشي في حالاتك. واخا. واش الا بغينا كنعيطوا عليك. شكرا الشيف. فين اشرف؟ Ça va. فين اصاحبي؟ خليتينا مشهورين هنا اصاحبي وما فهمتكش. اسمح لي، جاتني واحد الكورسه فيها الفلوس ومشيت للدار دوشت لبست، راني جيت عندك دابا القهوة. قول لي، هضرتي مع البوليس؟ جلستي معاهم؟ والبوليس كيديروا خدمتهم اخويا، قالوا لي شنو علاقتك بندى؟ شنو كتعرف على ندى مع سحر؟ امتى تلاقيتي بها؟ واش ندى قالت لك شي حاجة على سحر؟ المهم خدمة البوليس اخويا هذيك. بان لي البوليس غيكونوا شاكين في شي حاجة. وراه باينة عارفين شي حاجة، غير بغاو يتاكدوا وصافي. حيت ندى وسحر ما يتفارقوش اصاحبي بحال الخوت، ما يمكنش تكون شي حاجة بحال هكا. شوف ملي كتعمل البصيرة لشي واحد ما نكذبش عليك راه ممكن يعمل اي حاجة. وبيني وبينك ما سولتيش في ندى انت؟ ندى ما كتصلش بيا، ما كترسل لي لا message لا والو، علاش نتصل بها انايا؟ زيدون اللي بقات فيا هي سحر مات مقتوله، هادشي اللي بقى فيا بزاف. انت راسي غادي تفرقع عليا يا صاحبي. واو. خديتي شي دواء ولا والو؟ حتى لا ما خديت والو، البارح جبت عليه نعست، خليت راسي بلا دواء ولا حتى حاجة. طوموبيلتك عامرة صاحبي دوايات وما قديتيش شي دواء تكالمي به الصداع اللي في راسك ولا شنو؟ واو، طوموبيلتي عامرة دوايات، انا طبيب، انا راه خدام في شركة ديال الدواء. اسمعني يا اشرف، ملي تسالي الخدمة في العشية جي عندي القهوة نتلاقاو فيها. حتى لا ساليت بكري اليوم عندي الخدمة بزاف والله، عندي شي pharmacien ات خارج كاس. في راسك ندى اليوم عندها entretien مع واحد الشركة. ايوا مزيان، ان شاء الله دير لنا شي عراسيه. واه كنتمناو عند الله. يلا طلي في راسك الصات. تبارك الله عليك. تلاقاو. وفينا صاحبي. Ça va مزيان. احنا اخويا اش من ça va؟ L'embouteillage اخويا والطريق عامرة stress الطوموبيل اخويا راه عييت والله الا فشلت. ما شفتينيش انا كنخدم في الطاكسي، شي نهار ينوض لي شي مرض ديال الظهر ولا شي مصيبة كحلة ولا شي sciatique، خليها الله وصافي. قول لي. نعم. ندى كي دوزات l'entretien ديالها؟ كنصيفط ليها بزاف ديال الميساجات ما كتجاوبنيش، شنو غندير ليها؟ C'est normal، اصلا l'entretien راه ممنوع تدخل التليفون، غتكون دايرها silence. لا لا لا، ندى عندها واحد الفكرة زوينة بزاف، الا خدمات في الشركة مثلا غادي نشري انا وياها ميني بيس ونخدم فيه في السياحة، يعني احسن من الطاكسي. فكرة زوينة معلم والله الا فكرة واعرة، بعدا ترتاح شوية. شوف حالتك كي ولات بالطاكسي يا صاحبي، شي قيوه نص نص لحفتك. وين هذا اخيرا تفكرتيني؟ اييه وين هي عليك انا هذا، والله حتى فرحت لك بزاف. اذا خاصنا نديرو شي حفلة ولا لا؟ شوف اش بان لك غدا ملي تسالي الخدمة ديالك ندوز عندك للشركة ونمشيو نتعشاو في شي بلاصة. Non عاوتاني ماشي مشكل، ماشي مشكل انا هذا، المهم هي الخدمة ديالك، الله يسهل عليك الله يوفقك. شوف راني بغيت لك غير الخير، المهم انا نتسنى l'appel ديالك. يلا بسلامه انا هذا، بسلامه. امدرا صاحبي سحر ولفات شوية في الخدمة. ما جاوبتني حتى اليوم، قالت لي الخدمة مزيانه غير مازال ما ولفاتش ال rythme وصافي. و bien sûr ما تولفش، غادي يولف، راه خص شوية الصبر. راه كلشي على الصبر، الا بنادم ما صبرش راه غادي تخسرو ولا يخسرك. كيفاش زعما؟ تسمعني عليا انا زعما ولا شنو؟ ولا اشرف ما كنمعنيش عليك اصاحبي، وانت عارف كلشي. قبل ما تخدم هي كانت كتصل بيا وتصدعني باش نتلاقاو، ايوا ملي خدمات كنتصل بها انا كتقول لي مرة عيانه دقدقه يلا خارجه من الخدمة، بحال تقول اصاحبي خدامه في المنجم. ماشي شوف ما دير في راسك والو، كون اكيد راه الخدمة وال stress. سولني انا صاحبي، وزيدو كون اكيد ان غادي تتصل بك. انا وندى علاقتنا صافي سالات. كيفاش سالات؟ فين ça va؟ انت فين اصاحبي؟ غبرتي اصاحبي، بقيتش تبان لا في قهوة لا والو. عندي الخدمة بزاف، يلا ناخذ طاكسي ونبدا الخدمة ديالي. راه كنت خارج من l'appartement وصيفطات لي ندى message. ويلي اش قالت لك؟ وقالت لي خاصنا نتلاقى، وكانت الخدمة شاده على بزاف د الحوايج. المهم شلا هضره صاحبي. وباش جاوبتي انت؟ دابا بيني وبينك شنو غنجاوبها؟ هي ما كتتصل بيا ولا تصيفط message. دابا ملي اتصلت بيا خاصني انا نتصل بها. صافي راه بيني وبينك بواحد الناحية راه خاص علاقتنا سالي. انت واش مرضتي في راسك باغي تسالي علاقة كاملة قد قداش ضرب على سيني وماني بتسالي في هاد l'affaire هادي؟ شوف عطي السيدة فرصة، وبيني وبينك اصلا تقدر تكون عندها شي حاجة باغي تظلم السيدة لله في سبيل الله. ترى ما كاينش شي سبب اصاحبي ما يخليهاش ما تتصل ما تصيفط message ما والو، راه ما يمكنش. ولكن غنحاول نفكر ونصبر ونشوف. طلع لي في راسك. ان شاء الله اخويا. السلام اشرف. فين اخويا؟ انت خربقتي ال message ديالك، اش واقع صاحبي؟ اش وقع لسحر؟ داكشي جا على غفلة، كنت غادي تصونات عليا ندى قالت لي خصني نديها ال clinique. ملي وصلت وكنت راجع وصلتني الخبر بلي سحر توفات. انت اش تقول اصاحبي؟ هادشي راه ماشي يدخلش العقل. المشكلة كانوا خواتات من صغرهم، صحاب خواتات. دابا مسكينه غتكون مألمه مسكينه دابا صاحبتها. لا حول ولا قوة الا بالله.